طيب كده الصوت كده. يا ايات شيلي الكومنت، هتاخدي بان. كده الصوت عامل ايه؟ معلش على الاخر يعني. مفيش برضو؟ ليه كده؟ طيب كده مفيش صوت برضو؟ كده الصوت تمام. نبتدي ولا ايه؟ شغال تمام. بصوا انا عندي هنا بطاطا مسلوقة، ده حوالي كيلو. تمام. انا غسلتها كويس قوي قوي قوي، وحطيتها مع فنجان مية كده وشوية سكر وسبتها لحد لما اتسلقت، عشان لو فيها قشرة بسيطة كده عادي يعني. شغال تمام ماشي. ومعايا هنا كيس كريم كراميل اهو. الباكو ده بيتحط على نص كيلو لبن، والكراميل ده هنزين بيه على الوش. ومعايا نص كيلو لبن. تمام. ابتدي. طيب تمام. هاخد اول حاجة البطاطا دي ههرسها. ههرسها ناعم جدا اهي. احنا بقى عايزين نزود فيها الطعم شوية، فهحط معلقة زبدة بلدي. مش عايزة تحطي معلقة الزبدة براحتك، انا هحط فيها معلقة زبدة وهحط كمان رشة سكر علشان لما نحطها في الصينية تتكرمل. هو اللي بيعمل اغضبني اغضبك ليه بقى؟ اغضبكم ليه يعني؟ نفهم بس. هحط كده الزبدة البلدي. عايزة تعمليها ايه البنوتك؟ ما عندكيش هراسة؟ لا ما عنديش انا بقى، هي مش محتاجة هراسة يا جماعة. بصوا والله هي بالمعلقة بالشوكة، بصوا هي مش محتاجة اهي، هي خلاص مسلوقة يعني. ما عنديش هراسة يعني، مش أزمة. منوراني يا حبي، ده نورك يا قلبي، منور بيكي اهو. حطيت كده حوالي معلقة من الزبدة البلدي. تمام. ههرسها بقى على البوتاجاز عشان الزبدة دي كمان تسيح. وهحط لها حوالي معلقتين سكر برضو، علشان السكر اللي هو الخشن ده يخلي البطاطا تكرمل. عارفين هتكرمل بقى ايه لما السكر ده يسيح في قلب الفرن. كانت الزبدة ساحت على طول. هجيب بقى هنا اللبن وهو بارد كده. البطاطا يعني البطاطا لو كانت سخنة. طبعا اللبن ده كان في الفريزر وانا طلعته فلسه مجمد سيكة. تتهني يا ام عمر. مساء الفل يا جنة الرحمن. بنات فاكريني ولا لا؟ انا اللي عملت معاكم المحشي يوم الجمعة الصبح.
نص كيلو لبن، حوالي كوبايتين. هفتح عليه باكل الكراميل ده. انا طبعا عملتها قبل كده بالبشاميل، كانت تحفة. لكن النهاردة كده لو ما بتعرفيش تعملي البشاميل ممكن تعمليها كده، هتديكي طعم حلو جدا. هنقلب بقى كل ده على البارد. طبعا الكراميل ما بتحطلوش سكر. سلقتيها فنجان ميه، لان هي بتنزل ميه برضو. فنجان ميه وغطيته ووطيت النار خالص. هي بقى استوت وعلى البخار، وكنت حاطه في كوبايه الميه دي معلقتين سكر. الكراميل على البارد اهو. اللبن يغلي، هنروح بقى نحطه على البوتاجاز اهم حاجه لحد لما يغلي. تعالوا بقى كده، بس مش عارفين الشاحن. بسم الله. تعالى ثواني كده اجيب المشترك. ينفع مكسرات، ينفع طبعا احط لها. والله دي طعم وده طعم، بس الاتنين حلوين جدا جدا، يعني الاتنين احلى من بعض. بس ده سهل للي مش بيعرف يعمل البشاميل. اهو هعمله لكم برضو في مره تانية بالبشاميل. هنسيبه بقى ونقلب كده لحد لما اللبن يغلي. اللايف بيقطع، ما سمعتيش حاجه؟ كنت بتسالي على ايه يا شيري؟ بتكون احلى بالبشاميل ولا بالكراميل؟ الاتنين احلى من بعض، ده طعم وده طعم. بنورك يا قلبي، منور بيكي. من الاول عشان لسه جايه. مساء الخير. ما عملناش اي حاجه، حطينا بس البطاطا، سلقناها وهرسناها كده وقشرناها، وسلقناها وقشرناها وهرسناها كده بمعلقه زبده وحبه سكر. انا بس هسيح الزبده، فهخليها كده ايه هنا تسيح على نار هاديه كده. الزبده اللي في قلبها بس تسيح. يا رب يكون الصوت واضح. اسمي بليس اسمي حبيبه. منوره يا حبيبه. ده بقى هنا كده لحد لما يغلي اللبن مع الكراميل، لحد لما يغلي. وعندي هنا بقى قالب بايركس، هحط فيه كده معلقه زبده. ينفع فيه مكسرات؟ ينفع. حطي مع البطاطا مكسرات. معلقه. قلبيها مع البطاطا، قلبي المكسرات مع البطاطا، او جوز هند او زبيب، اي حاجه. معلش، هو كان الصوت بيقطع علشان كانت البطاريه ضعيفه وما كنتش حاطه الشاحن. دلوقتي حطيت الشاحن. هنفضل نقلب، مش هنبطل تقليب. بوسي فارس، مساء العسل، مساء الفل. جربوها يا جماعه، والله جميله جدا. وهعمل لكم تاني، هسيبه انا ما بمسحش اللايفات. هعمل لكم برضو مره بالبشاميل. انا جايبه بطاطا كتير، هطلع لكم بيها كذا حاجه يعني. ينفع جوز هند؟ طبعا ينفع. بصوا انا هوطي كده واحط الزبده دي تسيح هنا كده، ونقول بسم الله طبعا. بسم الله. علشان ادهن جدا. انا بموت فيه وبعمله على طول، القرع او اليقطين. وبعمله برضو بالكراميل او بعمله بالبشاميل. مساء الورد عليكم، مساء الفل، مساء العسل. يا منمونة محمد، متكتبيش اي حاجة فيها كومنتات ولا روابط.
هتاخدي بلوك. بس كده. انا عايزه بس الزبده تسيح علشان تمشي في البايركس كله، علشان تبقى الصينيه مدهونه برضو من تحت كده زبده بلدي. انا هعمل كده والباقي ده هشيله. قولي بقى من الاول لسه داخله. سلقنا البطاطا وقشرتها وهرستها بمعلقه زبده وسكر، وعملنا نص كيلو لبن مع كيس كراميل. حطيتهم على النار كده باردين وقلبتهم لحد لما اللبن يغلي. هيبقى كده خلاص استوى. ما بحطش هنا سكر لان الكراميل ما بتحطلوش سكر، اللايف بيقطع. طيب معلش. طب نعمل ايه؟ هو الموبايل كام؟ الموبايل بيشحن اهو. كلامك بسيط، انتي عسل والله. اللايف بيعلق. طيب دلوقتي ايه؟ خلاص تعالوا اقفوا بره شويه. تعالوا كده معايا. بسم الله. عشان نبقى قريبين من النت. خليكم انتوا عند البطاطا هنا. منوره يا قلبي، بنورك يا آية. شغال كويس يا جماعه، شغال حلو. من عندك اطلعي خشي تاني. طيب الحمد لله ان مش من عندي. انا بس واقفه قدام الكراميل لحد لما اللبن يغلي. خلاص يا جماعه، اللي بيعلق عنده يا جماعه يجرب يخرج ويدخل تاني. وانا حطيت لكم الموبايل بره خالص اهو، عشان يبقى قريب من النت، عشان انا في المطبخ دايما ما بيبقاش فيه نت. حبيبتي يا حبيبه، وانا بموت فيكي. تسلمي. هو محرمش منك يا قمر. بحس ان في مطبخي انتي بسيطه ولذيذه، ربنا يخليكي. انتوا اللي عسل والله. خلاص اهو الكراميل بيغلي مع اللبن. والكراميل يا جماعه ما بنحطش فيه سكر، هو بيبقى مسكر. البطاطا بس اللي فيها سكر. وانا بحبك يا حبيبه والله. تسلمولي يا قلوب. قلوبي كتير. كراميل من عند الماركت قومي اعمليها يلا. ولو ما عندكيش كراميل ممكن تعمليها بشاميل. حطي الزبده والدقيق وشوحيهم، بس ما تغمقيش الدقيق، وانزلي باللبن وحطي له سكر. بصوا الكراميل بقى خلاص غلي، فانا هسيبه بقى يستهدى شويه. انا هسيبه يبرد حبه لان انا مش عايزاه يبقى سخن قوي، عايزاه يبقى هادي. وادي البايركس اللي انا هعمل فيه اهو دهنته زبده، والبطاطا فيها زبده وفيها سكر علشان السكر يكرمل. السكر لما هيسيح في قلب البطاطا هيكرمل البطاطا من تحت. نفرد بقى كل البطاطا كده. ده حوالي كيلو بطاطا، انا جايبه 4 كيلو، فخدت منهم حوالي كيلو. وتقدري تعملي السمك اللي انت عايزاه، او في صينيتين او في صينيه اكبر. انا حبيت ان انا اعمله في البايركس علشان تشوفوا الطبقات بتبقى شكلها عامل ازاي. طبقه البطاطا مع طبقه الكراميل اهي. اهي معلش انا مش واخده بالي من الكومنتات علشان بس بصه في الحله. خلي بالكم طبعا البطاطا بتبقى مسكره يعني. انا حاطه لها معلقتين في السلق وحاطه لها معلقتين كده ايه حبيبات علشان يكرمل. اهي كده كميه البطاطا عندي اهي. عايزه بس اسويها.
الصينية علشان تبقى كلها سوا واحد. معلقة. طبعا مطرحها بقى ايه كراميل، فعادي يعني تقدري تعملي السمك اقل من كده، بس كده حلو يعني عشان تلاقي في الخرطة حاجة تاكليها. انتي شيف، الله ينور عليكي يا قلبي، بسم الله ما شاء الله، حبيبتي حبيبتي والله تسلميلي يا رب. اهي خلاص كده. اهي حطيتها في البايركس عشان يبان الطبقات. معلش الطريقة من الاول. سلقنا البطاطا وقشرناها، او تقشريها قبل ما تسلقيها واسلقيها عادي بحبه ميه صغيرين، فنجان ميه كده ومعلقتين سكر، وسيبهم لحد لما يتسلقوا ويتهروا خالص. اهرسي معاهم معلقه زبده بلدي كده وهرسيها ناعم قوي. وعملنا كراميل، نص كيلو لبن في كيس كراميل، حطيناهم على النار لحد لما غليوا، وسايباهم بس يستهدوا شويه، وهصبهم عليها وهدخلها الفرن تاخد وش، وبعد ما تخرج هنزوينها بكيس الكراميل ده. طبعا بطاطا وكراميل بقى ما اقولكوش. تسلميلي. عمل الكيك الشوكولاته، احنا عملنا هنا تقريبا كيك الشوكولاته، هعمله معاكم ان شاء الله كيك الشوكولاته. كنت عامله لا كنت عامله كيكه تايجر. خلاص كده انا هنزل دلوقتي بالكراميل بتاعي بعد ما هدي شويه كده اهو. هو طبعا هيجمد وهيمسك وكل حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم. نصبه بقى كده اهو. البخار بقى جه عليكم معلش. نمسح بس الكاميرا. بصوا بصوا بقى هتبقى الطبقه عامله ازاي، طبقه كراميل. الله اكبر، الله اعظم، العزة لله. هسيبه برضو يهدى شويه وبعدين ادخله الفرن. بقولك كل يوم ازاي، تسلم ايدك. الكراميل بقى هيمسك. لما الكراميل يمسك، عشان الكراميل لو حطيت دلوقتي لايك بصلي وبرجع يا بنات، اعملوا لها لايك يا بنات. ده اكتر من نص كيلو لبن. لا كيس اهو، فاتحينه قدامكم. كيس. هو نص يعني. انتوا تحت ولا فوق اه، من تحت كده 10 دقايق بس، السكر يدوب اللي في البطاطا ويتكرمل كده، وبعدين نولع من فوق ياخد وش. الطعم بيبقى عامل ايه بقى؟ طعم خطير، طعم خطير بجد، لازم تجربيه. انتظر يا عم، الفيسبوك بيهنج.
الطريقة سهلة جدا يا بنات. بطاطا مسلوقة وحطيناها على النار لحد لما غلي، مفيش صورة. خلاص ابعتيلي قطعة عينيا. طب كده الصورة جت ولا ايه؟ اول بس ما يبتدي يهدى كده ويمسك في نفسه وادخله الفرن. هو اللبن قد ايه والكراميل كل ما تقولي اللايف يقطع. نص كيلو لبن مع باكو كراميل. الصوت مقطع، الله ينور عليكي يا قلبي، انا بعتلك اد ممكن تقبليه. حاضر، تسلم ايدك ان شاء الله هجربه. ماشي. الفرن انا عايزه بس البطاطا تكرمل من السكر اللي فيها، وعايزه ياخد لون. عايزه الكراميل ياخد لون، ممكن ما تحطوش في الفرن. الصوره جت والصوت عسل. طيب الحمد لله شغال تمام. طب الحمد لله، هو فعلا كان بيقطع معايا شويه وقال لي الفيسبوك لا يستجيب. هناء ولا حنان يا حنان سيد حبيبتي. يا بنات اللي مش عايز يدخله الفرن ما يدخلهوش، احنا كده كده الكراميل ما بنعملوش في الفرن، احنا بنصبه في القوالب وبندخله التلاجة وبعد كده بنزينه بالصوص. فاحنا برضو لو عايزه تعمليه كده اوكي، بس انا عايزه اديله لون، وعايزه البطاطا كده تاخد ريحه الفرن والسكر اللي فيها يدوب ويبقى عسل كده، عارفين، مع الزبده اللي احنا دهنين بيها القالب ومع الزبده اللي في قلب البطاطا يدوبوا كده ويعملوا لي كراميل. اهي بصوا الطبقه هتبقى شكلها عامل ازاي. اه طبعا يا حبيبه عينيا. وانا كمان يا حنان والله، تسلموا لي يا بنات والله، نوروني وتشرفوني وعلى راسي. يا عيوني حاضر. ممكن تقولي لي عملتي ايه من الاول؟ عملنا بطاطا سلقناها وهرسناها مع زبدة وسكر، وعملنا نص كيلو لبن في كيس كراميل وحطيناهم على النار لحد لما اللبن غلي، جبناه هدي شوية ورصينا الطبقات كده، دهنا القالب زبدة ورصينا طبقة البطاطا ومع طبقة الكراميل، مستنينه يهدى شوية وهدخله الفرن. ممكن ادخله الفرن دلوقتي علشان يلحق يخرج معاكم وتشوفوه. هزينه بايه؟ هزينه بكيس الكراميل ده، بس لو حطيته دلوقتي هيسقط تحت، فلما يجمد خالص وياخد لون من على الفرن، من الفرن هبتدي ان انا ازينه. هزينه بده. حابه انك تعملي انتي كراميل عندك اعمليه برضو، حطي طبقه كراميل كبيره لو عايزه. بصوا انا هحط لكم الحاجات كلها كده عشان تشوفوا. هولع الفرن بقى وادخله، هولع الفرن واسيبه يسخن شويه وادخله. البطاطا دي مسلوقه، انت ممكن تشويها برضو مفيش اي مشكله، بس انا سلقاها وحاطه عليها فنجان ميه ومعلقتين سكر تتسلق فيهم. وساعات بقشرها الاول زي البطاطس كده واقطعها خرط واحطها كده تتسلق، والنهارده كنت مقشراها، كنت سلقاها صحيحه وقشرتها برضو مع فنجان ميه ومعلقتين سكر. قشرتها وبعدين هرستها بقى بالشوكه، ما بتاخدش وقت خالص، بتتهرس سهل جدا، وبحط لها الزبده وانا بهرسها وسكر علشان يكرملوا. انا شاطره في المطبخ وشجعيني
احبه. ماشي يا قمر، نشجعك كلنا، اطلعي معانا لايف واعملي اكلات واحنا نشجعك. طيب مش تقيلة كده بطاطا؟ لا والله ما تقيلة خالص. طب ما احنا بنعمل بطاطا بالبشاميل. ده في ناس بتعمل صينية البطاطا دي بتحط زبدة وزبادي ولبن وبيض ومش عارفة ايه، وتقعد تعملها زي الكيكة كده. لا دي مش تقيلة خالص خالص. لو مش حابة تحطي الزبدة ما تحطيهاش، احنا بس بنطعمها بمعلقة زبدة بلدي. مش تحطيهاش، وخلي البطاطا مسلوقة بس وحطي عليها الكراميل. انا لسه بتعلم اعمل الاكل وبعدين حبيبتي يا والله. بمناسبة الأكل بقى، تعالوا بقى أوريكم، أدخل الصينية الفرن وهوريكم حاجة أنا عاملاها النهاردة، نتكلم برضو شوية، واللي عنده أسئلة يسألني فيها وتشوفوا أنا عاملة إيه. تمام، دخل الصينية الفرن ونرجع نتكلم مع بعض. بسم الله. تسلمي يا سماح. بصوا بقى، هقول لكم طريقتي في سلق الفول. استنوا بس. تدميس الفول ولا ايه؟ اقف بقى ساكت، خليك هادي كده وأمور. اطلع. الصورة مبكسلة عشان اتحركنا بس اهو. ممكن طريقة عمل الحواوشي؟ حاضر. الريحة جاية لغاية عندي. ريحة ايه بالظبط بقى؟ ريحة الفول. طب الصورة اتعدلت. بصوا، مش حاطه اي حاجه، ولا جزر ولا عدس ولا رز ولا اي حاجه. شايفين؟ بصوا القوام بتاعه. بصوا مستوي على الاخر ازاي. الحواوشي هتجيبي اللحمه، مقدار اللحمه مقدارها بصل، هتفرميهم كويس قوي، وتحطي معاه فلفل حامي وفلفل بارد لو عايزه، وحطي طماطميه متقطعه مش مبشوره. الصوره ما اتعدلتش كده لسه برضو. هتحطي اللحمه معاها البصل المفروم. بجد جميل جدا الفول. اتفضلي يا قمر. خلينا نقول الحواوشي بقى. اللحمة والبصل والفلفل والطماطم مقطعة، طماطمية واحدة متقطعة مش مبشورة علشان ما تنزلش مية، و... وتوابل بقى، ملح وفلفل وكزبرة وجوز الطيب وقرفة وجنزبيل وبهارات حواوشي لو عندك، واعجنيهم كويس قوي قوي في بعض. وبعد كده هاتي العيش البلدي افتحيه وبلي ايدك كده دهنة زيت خفيفة وادهنيه، وبعدين خدي قطعة لحمة وافرشيها جوه العيش، واضغطي بايدك كويس جدا جدا، وبعد كده اقفلي العيش قوي، زيت خفيفة او على الشواية او دخليه في الفرن. الصورة اتعدلت. يبقى ناشف ومقرمش. ادهنيه زيت، ادهنيه من بره ومن الوش ومن الظهر بالفرشة كده زيت، ومع معلقة سمنة، معلقة سمنة مع معلقة زيت، وادهنيه بالفرشة وحطيه في الطاسة.
وما تغطيهوش بقى وما تقفليش عليه. عايزاه يبقى ناشف، ما تغطيش عليه وما تحطوش في حاجه وتقفلي عليه. يعني لو عايزاه طري حطيه مثلا في حله واقفلي الغطا، عايزاه ناشف يبقى ما تغطيهوش. العيش بلد. انت عايزه تعملي العيش عجينه يعني ولا عايزه عيش جاهز؟ ها، ايه رايكم في الفول؟ بدمسه بطريقه سهله جدا وبسيطه جدا جدا، وبيبقى زي ما انتم شايفين كده اللون اهو، والقوام. مش حاطه له طماطم ولا عدس ولا جزر ولا اي حاجه. عايزه العيش عجينه. هتعملي عجينه بالعيش والخميره والزيت يعني كيلو مثلا دقيق، عليه معلقه كبيره خميره فوريه، معلقه سكر، ذره ملح، ربع كوبايه زيت او نص كوبايه زيت، واعجنيهم كويس قوي وسيبيه يخمر. وبعد كده افردي قطعه مدوره وحطي عليها اللحمه، وافردي كمان قطعه على ده بالظبط، واقفلي بيها العيش ودخليها الفرن. بعمل كده ويطلع طري. لا، ادهنيه بس بدهنة سمنة وزيت وسويه وسيبيه من غير غطا خالص. حطيه في طبق كده في الهواء، ما تحطيهوش في حاجة، في ورق ألمونيوم مثلا، ما تحطيهوش في حلة وتغطي، ما تحطيهوش في طبق وتغطي، عمره ما يطلع طري. ما قلتوليش ايه رأيكم في الفول؟ عادي اشويه على الفحم، طبعا انا بعمله في الشواية اللي هي بتديني ريحة الفحم دي. آم، بيبقى حلو جدا. الشوايه اللي هي بتتحط على البوتاجاز دي هي اللي بتدي ريحه الفحم. ما بدهنهاش اي حاجه، بدهن العيش من بره زيت ومعلقه سمنه، وبحطه في الشوايه بيقرمش وبيبقى ناشف وبيستوي، بياخد ريحه الفحم، بيبقى جميل. الحواوشي على الفحم تحفه. خلاص كده الفول بتاعي استوى. طريقه الفول ممكن. تسلم ايدك يا قمر، تسلمي. بصوا انا بعمل ايه في الفول. بجيب الفول بنقيه وبغسله كويس قوي. بعد كده بنقعه في ميه سخنه بتغلي. مثلا الكمية دي ربع كيلو، بنقعها ساعتين في مية سخنة بتغلي. بعد الساعتين بدلق المية دي، وبعد كده بغسله كويس تاني وبحطه في القدرة او في الفوالة دي، وبحط عليه برضو مية سخنة بتغلي بتغطيه، وبسيبه ساعة. اول ما الساعة دي تعدي بجيب معلقتين دقيق عليهم معلقة صلصة وبدوبهم في مية، وبنزل عليهم في القدرة كده واقلب. ولو حب مية تاني بزود مية سخنة بتكون بتغلي، وما يفضلش افتح عليه واقفل. بيقعد كمان ساعتين وخلاص كده بيستوي، بيبقى بالشكل ده. الفول جميل جدا، تسلم ايدك، تسلمي يا حبيبتي. سمعتي الطريقة يا رودينا؟ مين كان حاضر معايا لايف المحشي يوم الجمعة؟ تسلمي يا ميان.
تمام، جربيه يلا وقوليلي عجبك ولا لا. يمكن بيطرى عشان بطلعه من الفريزر. لا انا بقى عادي، انا بخزنه في الفريزر وبطلعه وبعمله بيبقى ناشف برضو. احنا كان عندنا محشي يوم الجمعة وسمعت الحلقة وعملت المحشي على طريقتك طلع روعة بألف هنا وشفا. طب طريقة الفول بقى، ما انا قلت يفك شوية على الجريل. لا ما بسيبوش يفك، انا بطلعه على طول على الجريل. استنوا كده لما اولع على على الشواية. عايزين نولع الفرن. تعالوا كده شوية بقى. البطاطا خلاص انا ولعت الشواية. حاضر يا صفاء هقولك. انا جبت ربع كيلو من الفول. نقيته وغسلته كويس قوي بالميه. بعد كده حطيته في طبق وحطيت عليه ميه سخنه بتغلي. سبته ساعتين. بعد الساعتين شلت الميه دي وغسلت الفول تاني كويس وحطيته في الفواله وحطيت عليه برضو ميه سخنه بتغلي تغطيه خالص، يعني لو هو الفول لحد النار. بعد كده افتحي عليه، حطي معلقتين دقيق في طبق الاول، حطي معلقتين دقيق ومعلقه صلصه وقلبيهم بره بشويه ميه سخنين، وبعد كده انزلي عليهم بالفول. وقلبي الفول بقى كويس قوي وغطيه وسيبيه بقى ساعتين كمان وهتلاقيه بقى بالمنظر ده، قوام ولون وكل حاجه واستوى وبقى جميل. اقول الفول ولا اقول بطاطا؟ البطاطا سلقنا البطاطا في ميه وسكر وبعد كده. تسلمي يا حبيبه. بعد كده هرسناها مع معلقه زبده بلدي، وجينا عملنا في نص كيلو لبن كيس كراميل وحطيناهم على النار لحد لما الكراميل غلي. جبنا البايركس دهناه زبده وحطينا طبقه البطاطا وحطينا فوقها الكراميل اللي احنا عملناه. سيبناه هدي شويه ودخلناه الفرن علشان ياخد لون بس. ممكن ما تحطوش في الفرن وحطيه في التلاجة لحد ما الكراميل يمسك. انتوا عارفين ان الكراميل اصلا بتحط في التلاجة، لكن انا عايزه اديه الوش لون فحطيته في الفرن. هعمل لكم مره تانية بطاطا بالبشاميل. هنعمل مع بعض البشاميل المسكر ونعمل صينيه بطاطا بالبشاميل. انا امتى دي ما بقدرش اديكم ميعاد. بس يعني على يوم التلات كده. انا كنت باكل بقيه البطاطا اللي في الحله. شوفوا اللايف الجاي نعمل بطاطا بالبشاميل ولا عايزين حاجه تانية ولا كيكه بالشوكولاته ولا ايه؟ تسلم ايدك يا حبيبتي، تسلمي، فاتك كتير.
ما شفتيش البطاطا بالكراميل اللي احنا عملناها وسلقنا فول ودمسنا الفول؟ تعالى اوريك الفول بتاعي، انتي ما شفتيهوش. البطاطا فاضل لها قد ايه؟ خلاص اهي هتاخد لون واطلعها. بصي كده العجميه دي. تعالوا كده عشان نفتح نبص على البطاطا كده. لسه. كيكه بالشوكولاته بليز. حاضر، هعمل لكم شاتو شوكولاته. شاتو شوكولاته. طبعا انا مجهزه دي كده علشان البايركس اول ما يخرج من الفرن ما ينفعش نحطه على حاجه ايه بارده. محدش يتريق على دول عشان عندي من زمان. ف ممكن طريقه البطاطا. البطاطا سلقت كيلو بطاطا. طبعا بعد ما غسلته كويس قوي حطيته في الحله وحطيت معاه فنجان ميه ومعلقتين سكر وسلقته. وبعد كده قشرتها وهرستها بمعلقه زبده ومعلقتين سكر كمان محببين كده علشان يكرملوا لما احطها في الفرن. بعد كده جبت نص كيلو لبن وكيس كراميل، حطيتهم في على البارد وقلبتهم. وبعد كده حطيته على النار لحد لما اللبن غلي. حطيته على البطاطا وحطيناها في الفرن عشان تاخد لون وتكرمل بالسكر والزبدة اللي حطيناها. وبعد ما تخرج هنزينها بالكراميل ده. اتفضلي يا قلبي. تمام، اعملي شاتو شوكولاته. حاضر من عينيا. ان شاء الله بقى على يوم التلات، ولو مش يوم التلات يبقى يوم الخميس. ده اللي انا اقدر اقوله لك يعني. المهم انت اعملي متابعه، واول ما افتح هيجيلك اشعار ان شاء الله، وشغلي الاشعارات. قد ايه دقيق وصلصه على الفول بيتحطوا عليه امتى؟ انا على الربع كيلو ده حطيت معلقتين دقيق ومعلقه صلصه، وساعات بزود كمان معلقه صغيره كركم. لو ما عندكيش صلصه حطي بابريكا وكركم. على الربع كيلو حطيت معلقتين ومعلقه صلصه ومعلقه صغيره كركم. قلبتهم الاول كده بميه بارده، وبعد كده حطيت عليهم ميه سخنه، لان ما ينفعش نحط ميه بارده على الفول او اي حاجه بارده، لازم نزود الحاجه تكون سخنه. الفول غلي على النار ساعه. جايبه كيس الكراميل منين؟ من عند العطار. عطار عندنا بيبيع الحاجات، اي حاجه من الحاجات دي برضو. الفول يفتح النفس. اتفضلي. معلش انا لسه داخله اقولي عملنا بطاطا بالكراميل. وشوفي اللايف من الاول عشان انا تعبت. وكنت مدمسه فول ووريته للبنات يعني، فعشان كده بيسالوني على الفول. بطاطا لطفل 8 شهور. ايه الطرق تعمل بيها غير انها تتسلق تتشوي؟ ممكن تعمليها بودنج كده يعني ايه، اهرسيها كويس قوي وحطي عليها اللبن وحطي الكراميل او حطي نشا واعمليها زي بودنج كده برضو بتبقى حلوه. ممكن بدل الكراميل تعملوا مهلبيه نشا. اشو ايه. شويها في الفرن او في الكيس الحراري. لو عندك كيس حراري ممكن تشويها في الكيس الحراري. بصوا هي بدأت تاخد لون، فانا دورتها. شكر لله يا قمر. دورتها عشان تاخد لون تاني من كل حتة كده يعني. يعني تقدروا تعملوا البطاطا بالبشاميل او بالكراميل او بالمهلبية، عندكم اختيارات. هو نفس اللبن، ممكن بدل ما تحطوا كراميل تحطوا نشا.
ممكن بدل ما تحطوا نشا اعملوها دقيق على البوتاجاز وسمنه وقلبوهم، وبعد كده حطوا اللبن وحطوا سكر. ده برضو هيبقى كل طرق اللي انت ممكن تحطيها على وش ليه اغضبني؟ ليه يا نهار ابيض كل ده ليه كده؟ في ايه؟ في ناس بتضحك وناس اغضبني ليه؟ في ايه يا جماعه؟ انا قلت حاجه غلط؟ قلت حاجه عيب؟ في ايه؟ طب برضو يعني الناس اللي بتضحك ليه؟ يعني ايه اللي بيضحك؟ مش فاهمه. تسلمي يا رب، تسلمي يا حبيبتي. معقوله ده كانت كميه اغضبني رهيبه. حبايبي اللي بيعملوا لي قلوب والله، خدوا قلبي. هي الساعه كام يا بنات؟ 7. كويس. عايزين تسألوا في ايه تاني واحنا واقفين مع بعض كده؟ قولولي على اي حاجة انتوا عايزينها نتكلم فيها لحد ما نطلع الصينية من الفرن. دردشة. غير الفول وغير البطاطا. عشان انا تعبت. انا ايدي كنت بعمل واو وايدي جت على اقدامنا. طيب تمام. الحمد لله. انا بس فكرت ان في حاجة غلط في اللايف انا مش واخدة بالي منها، فاتخضيت. انا الفول لو كان هيتعمل على مرحلة واحدة انا كنت طلعت لكم بيه لايف، لكن هو عشان بيتعمل على كذا مرحلة فانا قلت بس اوريه لكم ونتكلم عنه. انتي ذوق ورقيقة خالص ما شاء الله. حبيبتي تسلميلي، ده من ذوقك والله. شوربة السي فود التكال اللي هعملها في خلطة المحشي ويطلع حلو. بصي احنا عملنا محشي البتنجان والكوسة، كان ني في ني وكان تحفة بجد يعني، وفي بنات جربوه هنا اهو قالوا لك حلو قوي. ده لو عايزة تعملي مثلا محشي ني في ني، وهتلاقي اللايف بتاعه موجود هنا في الجروب. شوربة السي فود حاضر. مكرونة بشاميل. مكرونة بشاميل ممكن نعملها مع بعض لايف قريب. شوربة السي فود. بصي انتي بتحطي حاجات، احنا بنشتري مثلا الطبق اللي هو بيبقى مشكل فيه السي فود ده. بخرط عليه بصل ومعلقة زبدة وبشوحهم شوية، وبعد كده بنزل بمعلقتين دقيق او على حسب كمية الحاجات اللي عندي، دقيق ولبن بودر. وبعد كده بنزل باللبن الحليب وبسيبه لحد لما يعمل قوام كده والحاجات بتستوي فيه. وبحط له اللهم صل على النبي. اسمها ايه الخضرة دي؟ الحاجات اللي مع الخضرة دي اسمها ايه يا ربي؟ كرفس. وبحط له كده عودين كرفس بملح وكمون وفلفل اسمر. حابه تحطي بقى كريمه لباني حطي، بس احنا حطينا لبن وحطينا اللبن بودر. طلعتها بس تاخد لون كده، حاجه يعني بسيطه يعني تكسر بس لون الكراميل اللي انتوا عارفينه ده، وتحسسك كده انها بشاميل في نفسها. بعد كده بقى نحط، بس تهيألي لو حطيت لسه برضو ماسك، لما يبرد برضو شويه نحط الكراميل. الطريقه في السريع. وحطينا عليها
فنجان ميه ومعلقتين سكر، وبعد كده هرسناها ناعم قوي وحطينا لها معلقتين زبده ومعلقتين سكر حبيبات، وبعد لبن في كيس كراميل وحطيناهم على النار لحد لما غلي، وبعدين حطينا طبقات البطاطا والكراميل ودخلناهم الفرن وطلعت بالشكل ده. حاول كده نشوف هيسقط ولا هيفضل على الوش. بسم الله. طبعا ده برضو لازم يتحط في التلاجة علشان الكراميل يمسك، فاهمين طبعا. طبعا البطاطا مفيش ارخص منها، انا النهارده جايباها ال4 كيلو ب10 جنيه، يعني تعملي بقى منها كل كيلو كده شكل، مرة بالبشاميل، مرة بالكراميل، مرة بودنج كده، مرة مسلوقة، مرة. خلاص كده. لو عايزة انت كمان بقى تحرقي سكر وتعمليه كراميل وتعمليه على الوش اكتر من كده، لو عندك اي فاكهة حطي. وبعدين هي بقى مش هيمشي معاها ولا برتقان ولا رمان، بس لازم تتحط في التلاجة طبعا. استنى ما اهي. اللايف قطع. قطع ليه ليه؟ ليه كده؟ طيب استنى كده. قطع يا جماعة ولا ايه؟ خلاص. من تحت ولا شواية بس؟ وتسلم ايدك جميل. انا شغلت من تحت كده 10 دقايق علشان الزبدة اللي في البطاطا والسكر يتكرملوا كده مع بعض شوية، وبعد كده شغلت الوش. هي كلها ما بتكملش على بعض في الفرن ربع ساعة تلت ساعة. غير لما يبرد ويستهدى كده. انتوا موجودين معايا في اللايف ولا فصل ولا ايه؟ حبيبة كنت بتقولي اللايف قطع، قوليلي ايه الاخبار. شغال؟ طيب يبقى قطع من عندك انت يا حبيبة. تمام يا بنات. هدخلها بقى التلاجة واحنا بقى لما تبرد نفترسها. اي سؤال اي استفسار قبل ما اقفل؟ ان شاء الله هعمل لكم المرة الجاية شاتو شوكولاتة على طلباتكم يعني، وان شاء الله احنا مع بعض يعني. اي حاجة ان شاء الله هكون بعملها هنا هطلع لكم بيها يعني لايف تشوفوها. لا شغال. طيب عايزين اي حاجة قبل ما اقفل؟ ما شاء الله اول ما بدخل العدد بيبقى 200 وشوية، دلوقتي بقى 20 30. خلاص كله بياخد الوصفة وبيجري.
تمام يا بنات، اشوفكم ان شاء الله في لايف جديد على خير، وشكرا لكم لمتابعتكم وشرفتوني ونورتوني طبعا. اتمنى طبعا تجربوها وتقولوا لي رايكم، وصوروا لي وابعتوا لي اللي انتوا عملتوا، اي حاجه انا عملتها معاكم هنا صوروها لي وابعتوها لي لو كنتوا جربتوها وعجبتكم ولا لا. واشوفكم قريب باذن الله.